مكتوب مرفوع مشفوع منفوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم جسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم شمس الضحى ذكر الدجى صدر العلا نور الهدى طيف الورى مصباح الظلم جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم والله واشمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمراج سفره والسدرة المنتهى مكامه وكاب قوسين مطلوبه والمطلوب